يعني في أمراض جينية ما لها حلول، في أمراض جينية خلاص الواحد مثلا المرض الجيني ما له خلينا نقول actionable plan، ما له يعني علاج. يعني راح يجيلك هالمرض مثلا في سن معين وما نقدر نسوي شيء، يعني مثلا لازم الشخص يتعايش معه. كريسبر راح يغير هالشيء. أهلا، هذا فنجان من إذاعة 8 وأنا عبد الرحمن أبو مالح. ضيفتي في هذه الحلقة الدكتورة حبيبة الصفار، أستاذ الهندسة الطبية الحيوية في جامعة خليفة والباحثة في طب الهندسة الوراثي. هذه الحلقة متخصصة في مجال الوراثة ومجال الجينات ومجال الحمض النووي وفهم هذا الحمض النووي ومستقبله والتعديل الجيني، وقليل من الحديث حول تصميم الإنسان وهذا المستقبل اللي بعد أن فهم الإنسان قدرته في التعديل الجيني وقراءة تشكل الإنسان في الحمض النووي. قبل أن نبدأ هذه الحلقة أود منكم مشاركة الحلقة مع المهتمين بهذا المجال ومن تعتقد أنها تهمه. كذلك يمكنكم الاطلاع على الحلقات المتخصصة في العلوم التي نشرت في فنجان في وصف هذه الحلقة. أما الآن لنبدأ. يا أهلا دكتورة، شلونك؟ الحمد لله. طيب، أنا هذه الحلقة يعني فيها حديث مهم عن تقنية أنا مهتم لها شخصيا، يعني أحس أنها بتغير شكل يعني يمديك تقولي لي لا، بس أتصور أنها بتغير شكل البشرية أو كيف البشر تعاملوا مع حياتهم بشكل كبير جدا، اللي هي عن طريق الجينات وفهم الجينات. واليوم أصبح البشر قادرين على قراءة الجينات وفهمها. ودي أعرف أصلا ليش اليوم صرنا نقدر نتكلم عنه ونحس أنه شيء قريب، بينما أنه من زمان والبشرية قادرة على فهم الجينات وإدراكها، صح؟ صحيح. المعلومات الجينية اللي كانت متوفرة قبل كانت معلومات يعني عن الجينات، الجين الواحد اللي يسبب أمراض عن طريق زواج الأقارب أو جينات معينة تسبب مرض معين. لكن إن هاي العلم الجينات بحد ذاته علم واسع. الواحد عشان يفهمه أكثر المفروض لازم يكون عندنا المرجع الجيني لشعوب مختلفة، وهاي المعلومات المرجعية ما كانت موجودة. لأن الحمد لله يعني المرجع الجينوم الأول اللي تم إطلاقه من الولايات المتحدة الأمريكية، وكانت هي على 3 شعوب، الأوروبيين والآسيويين والأفارقة. فهالمرجع مثل ما تقول يعني معلومات ثمينة جدا خلت الشخص يفهم الجينات كيف ترتبط مع أسلوب نمط حياة الشخص وكيف هاي الأمراض تطلع. مثل الأمراض المزمنة. الأمراض المزمنة هي أنت عندك أمراض جينية، وهي عندك أمراض هي البيئة سببت فيها أنها تخلي هاي الجينات مثل ما نقول أنها تكون switching on and off، يعني تخليها يعني مثل ما تقول أنها تشارك في developing الديزيز يعني بنفس بحد. لما نتكلم مزمنة زي إيش؟ السكري، أمراض السرطانية، الأزمة، هاي الأمراض اللي تكون مزمنة مع الشخص. بس هاي الأمراض تكون تقريبا يعني تتراوح 10-20% تكون جينية، والباقي تكون أكثر شيء من أسلوب نمط حياة الشخص نفسه. متى عرفنا أن هذه الأمراض لها علاقة بالجينات؟ لين ما عرفنا أنه أوكي خلنا ندرس علم الجين نفسه. هذا أنت طبعا أولا علم الجينات، ولا خلنا نقول التقنيات اللي موجودة الحين بقراءة الجينوم غيرت مفهوم التشخيص الطبي. صار إنه ما في إن هذا الدواء يناسب الكل، صار إنه لا، هذا الدواء ممكن إحنا نشوف جينات الشخص بعدين نحدد شو الأدوية اللي مناسبة له. مثل نسميه إحنا الطب التشخيص الشخصي الدقيق للشخص نفسه. فالحين مفهوم مثلا خلينا نقول مثال الدواء الميتفورمين اللي يعطونه حق مرضى السكري، إنه حق كل مريض سكري ياخذه، لا مو شرط. ففي شخص ممكن يستجيب له الدواء، في شخص ما يستجيب، فنعرف عن طريق جيناته.
فمثلا أمراض الجينية كيف عرفنا أن هذا مثلا السكري 10% جيني و90% من الدراسات؟ طبعا الأبحاث اللي نقوم فيها قراءة الجين بمجموعة من الناس، الدراسات تصير على ليفل خلينا نقول على مستوى عائلي أو مستوى الشعوب يعني ولا population معين يعني. فإذا خذينا على مستوى العائلي طبعا إحنا ناخذ الأم والأب، والشخص ياخذ نص جيناته من أمه ونص جيناته من الأبو. فهاي الجينات مثلا خلينا نقول زواج أقارب، مثلا شجرة العائلة بنفسها، هاي بصراحة بروح الواحد يطالع فيها، هي مثل ما نقول الميديكال ريكورد له. فنشوف هاي العائلة يعني أوكي المرض السكري النوع الثاني أنا بتكلم الحين أنه قاعد ينتشر في كل جيل موجود. فلما نسوي التسلسل الجيني للعائلة هذه بكبرها من الأم والأب من جيل إلى جيل، ممكن إحنا نتبع تتبع الجين هذا اللي يسبب السكري، فيطلع لنا هالجين اللي يسبب السكري. طبعا هو مو جين واحد، لأن مثل ما قلنا أمراض المزمنة هي بيئية على جينية، فكذا جين مرتبط مع بعض. فلما يصير كذا جين مرتبط مع بعض، شو هاي الجينات اللي ترتبط؟ مثلا السمنة، مثلا التفكير، الاسترس، نقص الفيتامين د، في أشياء وايدة ممكن هي تخلي جين السكري هو موجود بس سايلنت، خلينا نقول يعني بعد ما طلع ما ساعد إنه يطلع المرض، بس عوامل ثانية أثرت فيها وخلت الشخص إنه يصاب بمرض السكري النوع الثاني. فإحنا شو نسوي؟ إحنا لما نقرأ الجينات نشوف هالجينات تسبب مرض السكري النوع الثاني، والإنسان عنده احتمالية كبيرة، فنقوم نحط مثل ما تقول نظام إن كيف الواحد يتفادى الأمراض المزمنة. هي من الأمراض الواحد ممكن يتفاداها، يعني من نعرف إذا كان هو خلينا نقول قابليته لاحتمالية الإصابة بالمرض. شلون ممكن نتفاداها؟ الآن إحنا ممكن نعرف إنه جينيا فيه يعني أنت قلتي إنه هذا الجين يسبب مرض السكري، وش اللي ممكن أصلا نشتغل عليه؟ عرفنا هذا السبب، عرفنا إنه هذا الجين يسوي زي كذا. أوكي، مثلا هذا الجين يسبب السكر، عندك احتمالية الإصابة بالسكري مثلا احتمالية عالية ولا ميديوم ولا ما في احتمالية؟ لما كانت احتمالية عالية معناته أن أنت أولا مراجعة الطبيب، لأن الحين أنت ما أصبت بالسكري. في جينات ثانية ممكن فأنت تعرفين قبل الشخص قبل يصاب الشخص بمرض السكري. نعم، هذه هي مثل ما نقول وقاية. فإحنا نعرف جيناتنا ما راح تتغير يعني بالمرور، هي وبس فحص واحد بحياتك تسوي التحليل الجيني. فبتعرف الجينات اللي أنت يعني مثل ما تقول يعني احتمالية كبيرة أنك تصاب فيها. فالحين أنت عرفت هاي المعلومة، شو تقدر أن تسوي عشان ما تصاب ولا أن تأخر الإصابة؟ أوكي، خلينا نقول أن في جين السمنة بعد موجود فيه، يعني هني يبقى منك أنك أنت تمارس الرياضة، تمارس حمية غذائية. وش قصدك جين السمنة؟ في جين بعد للسمنة. وش يسوي مثلا؟ يخليك ممكن أنك أنت سمين وراثيا؟ يس. يخليك يعني أنك سمين وراثيا، وبنفس الوقت يشتغل مع جين السكري ويخليك المرض. فإحنا شو نقدر؟ بغض النظر عن عاداتي رياضية أو الأكل. فأنت تبغى تتفادى هالشيء، إن أنا بشتغل على يعني أسلوب نمط حياتي اليومية، أكل صحي. أنا أعرف هالأكلات بتسببني يعني تسبب لي سمنة. أعرف إن مثلا الرياضة يعني إذا سويت الرياضة وكذي أنا راح أخفض يعني من خلينا نقول الأكل اللي أكله أحرقه أكثر وكذي. فهني أنا ما أخلي جين المرض السكري يطلع. مثلا أنا عندي جين اللي السترس، المنتل ديسوردر، هالأمور ممكن مرض للشخص، يعني ممكن يؤدي للسكري. فهالأشياء أن نخلي في رياضات معينة، في يوغا مثلا، في أشياء اللي تخلي الإنسان ريلاكسد يعني، وإنه يتفادى الأشياء اللي تسبب له التفكير وتسبب له الاسترس وكذي. طبعا الحين في وايد يعني برامج موجودة تريننج وشي الواحد يقدر يدخلها، وإنه مثلا يخلي الاسترس ليفل ماله يعني لو لا هذه بسيطة، التأمل والاسترخاء ولا موضوع. بس ودي الحين كذا الآن من الجينات أقدر أعرف إني إذا سويت فحص تقدري تعرفي إذا أنا عندي جين اكتئاب. أوكي، الاكتئاب أيضا هو مرض مزمن. أوكي، الاكتئاب مور بالمنتل مور بالنيورو ساينس وكذي، بس الاكتئاب
بالخلايا مو جين العصبية واحد يعني؟ مو جين واحد هو اللي يسبب. في جينات ممكن يعني تقولي إن هذا الشخص وايد depressed، في أدوية الاكتئاب مثلا موجودة، هل الدواء مناسب له ولا لا؟ في دراسات كثيرة قاعدين يسوون على مرضى خلينا نقول اللي ينصابون بالاكتئاب، وأيضا مرضى مدمنين المخدرات أيضا وكذي. الإدمان هل هو جيني؟ هل سببه يعني مثلا جينيتيكلي واحد ممكن إنه ينصاب بالإدمان؟ إدمان مو شرط يكون المواد المخدرة، لا، إدمان لأشياء ثانية مثل الكافيين، مثل القهوة ممكن الشخص يكون في جين مسبب للإدمان. يعني في 40-60% يقول لك جيني أكثر الإدمان، يعني هذه كلها بالمنتل. الاكتئاب هو نفس الشيء، مرض حالة من حال أي مرض تاني، في جينات تسبب يعني إنه يطلع. بس في أشياء إحنا ممكن إذا عرفنا المعلومة هذه الجينات موجودة، بس نقدر نسوي أشياء إنه نتفاداها. يعني الأكشنبل بلان منك تغير أسلوب حياتك، أدوية مناسبة تاخذها، إكسرسايزنج، لأن حتى وأنت تتمرن في هرمونات ثانية تطلع من جسمك، في أشياء يعني خلينا نقول الباثوي الكيميكال، الرد الفعل في الجسم يعني يكون مختلف، يؤدي إلى تغيير المزاج، أمراض ثانية ما تطلع، هاي الأشياء. إيه، أنا كيف نتفاداها هذه موضوع آخر. أنا ودي أعرف الحين كذا في سالفة الفحص وقراءة التشخيص الجيني، فنقدر يعني نعرف أغلب الأمراض إذا أنا مصاب فيها ولا لا من خلال التشخيص الجيني. وشلون أصلاً أنا أشخص نفسي جينيا وشلون أفحص جينيا؟ في تحليل جيني، في تحليل عندنا عدة تحاليل. تحليل هو الهول جينوم سيكونس الشامل كامل، وعندك التحليل الهول إكزون سيكونس، هما بس أجزاء معينة من الكود الجينوم اللي تسبب الأمراض أكثر في الإكزونز. وفي مثلا البانل جينز، يعني مثلا خلينا نقول أنا أبغى أشوف الجينات تسبب مرض القلب، في بس يعني بانل معين، تشيب معين بس حق أمراض القلب. مثلا أبغي أشوف مال الحساسية، مثلا أبغي أشوف مال السكري، في أنواع معينة، مثلا الأورام السرطانية وشي، له كل واحد فيه تشيب مختلف. هذا طبعا الأسعار تختلف، بتكون من شو الأمراض اللي تستخدم اللي تبى تسوي فيها تيستينج. مثلا في rare diseases، في أمراض بس تصاب بشعوب معينة، في أمراض متمركزة في دولة معينة، في قبيلة معينة، هاي إحنا نسميها rare diseases، ما تكون منتشرة عالميا، تكون أمراض نادرة. فنحن ننصح بالهول جينوم سيكونس من الأب من الأم ومن الأطفال المصابين. هني هذا بيقول لنا شو هالجينات النادرة اللي طلعت. يعني شلون أصلاً يتم التشخيص فعليا؟ يعني تاخذوا دم، تاخذوا وش اوكي، الدي ان اي، خلينا نقول العلامات الوراثيه الحمض النووي موجوده بالنيوكليوس، بالنواه. وين هاي النواة موجودة؟ عندنا بالشعر، عندنا بالسكينز، عندنا بالدم، بالسلايفا. الدي ان اي موجودة بجسم الإنسان كامل إلا دمعة العين. سبحان الله، دمعة العين ما تتكون على الدي ان اي، بس إذا دمعة العين يعني التصق بالجلد وكذا خلاص تاخذ يعني هذا، بس كدمعة العين طالعة من العين ما تكون فيها دي ان اي. فمن الأعضاء، من الأنسجة ممكن نطلع الدي ان اي. الحمض النووي لما يتم استخلاصه من سواء كان لعاب سواء كان الدم، وهو الدم أكثر شيء، لأنه مثل ما نقول إحنا golden standard، كميته تكون زينة تطلع منه في كريات دم البيضاء وليس الحمراء يعني تكون، فنطلع منها الدي ان اي. والدي ان اي عبارة عن يعني سلسلة، عبارة عن سلسلتين يعني ملتفة، فيها احنا عندنا 46 كروموسومز، طبعا 23 من الأم 23 من الأب، فنسميها 23 بيرز مزدوج يعني. فهاي الكروموسومات من 1 لين 23، طبعا الرقم 23 هو احنا نسميه 6 كروموسومز، يعني يقول ولد ولا بنت، إذا الولد يعني XY والبنت XX. فالباقي الكروموسومات هذه تكون لها جينات موجودة، وهاي الجينات في كل كروموسوم إحنا متطابقين 99.9%، بس اللي 0.1 ولا 0.2 مختلفين. البشر إيه. اختلافنا هاي يكون قابليتنا لإصابتنا بالأمراض.
ولون العين ولون الشعر، هاي هي بس اللي تكون فيها الاختلاف. فإحنا متشابهين نفس الشيء، في جينات مثلا نفسها هي اللي تقول مثلا خلت تكون الشعر، خلت تكون هي نفسها ما تتغير. فالاختلاف البسيط هذا اللي 0.1 ولا 0.2% هي قابليتنا إصابتنا للأمراض. هاي الجينات وين تكون موجودة؟ طبعا مثلا خلينا نقول جين السكري اللي احنا اكتشفناه بين شعب دولة الإمارات، بين مواطنين دولة الإمارات. خلينا نقول هي كانت 5 جينات، هي مو موجودة بشعوب أخرى. كانت في جين كان موجود في كروموسوم رقم 14، في جين كان موجود في رقم 7، كل جين كان مختلف بكروموسوم ثاني. بس هم يرتبطون في الباثوي. خلينا نقول لما المرض كيف يطلع، عندك أنت chemical pathways موجودة بجسم الإنسان، يعني حركة الأيض موجودة في أشياء تشتغل مع بعض، فهاي تريجيتنج كل جينز بروحها، فشدي يكون المرض يعني يطلع. فاللي يصير في التشخيص إنه ممكن بس جرعة دم بسيطة ومن ثم يتم التشخيص كما هو. صحيح. فما هو مو بسالفة الكلفة وين تكون؟ طيب إذا إنه هي أشياء بسيطة، أنت ما تأخذ وقت مني، أنت تأخذ وقت في الأخير تحط الجهاز. في المختبر تعتمد أجين، يعني الهول جينوم سيكونس قبل كانوا يسوون كل عينة تأخذ شهور، ساعات توصل سنوات لعينة واحدة عشان أقرأ الحمض النووي. صح، يعني كانت مكلفة جدا قبل. يعني أنا أتذكر أول عينة سواها هول جينوم سيكونس كانت مكلفة بليونز، بالمليارات. يعني الحين العينة واحدة ما تكلف $1000، يعني 5000 كم تأخذ وقت الحين؟ الحين تأخذ يعني تقدر تسويها خلال يومين تخلص الهول جينوم سيكونس. أظن الكفرج بعد ياخذ وقت، يعني إذا أنت الكفرج تبغى يكون يعني أعمق، تبغى دقق مثل رير ديزيزز، الجينات النادرة جدا هاي تتعمق فيها. العمل المختبري ترى مو مطول، مش يعني خلينا نقول مكلف كثر ما قراءة المعلومات الجينية مكلفة جدا، لأن أنت ما بتقدر تقرأ 30 بليون يعني ماركرز، ما بتقدر تقرأ بالعين المجردة ولا بالكمبيوتر. فأنت تحتاج تولز، تحتاج بايو انفورماتكس تولز، هل احنا نسميها المعلومات الحيوية، تكون أصلا تحتاج بعد ستورج يعني بالكمبيوتر، تحتاج معدات معينة بالكمبيوتر نقدر نقراها. نرجع قراءتها كيف تكون ولا تحليلها بالتشخيص، عشان شي قلت المرجع الجينوم وايد مهم. فإحنا لما يكون عندنا الجينوم سيكونس مال الشخص نحطها aligned to المرجع الجينوم. فإذا الشخص مثلا كان آسيوي أو الأوروبي، فناخذ المرجع الجينوم الأوروبي ونشوف إنه أوكي هاي الأمراض، هاي الجينات هل مسببة لها الأمراض ولا لا. ترى في بعض الأمراض، في بعض الجينات تسبب أمراض للشعوب، وفي بعضها ما تسبب أمراض للشعوب. الموجودة هنا وهنا بس تسبب مرض هنا ما تسبب مرض هنا. يعتمد على كثير من وايد أشياء، يعني نمط أسلوب نمط حياة الشعوب هذه. خلينا نقول الآسيويين أكلهم أكثر كاربز، ومرور السنين ويعني هذا الادابتيشن تأقلموا مع هالأكل وكذي يعني. فمرور الزمن جيناتهم هاي الجين اللي يسبب السكري بأمريكا مو نفسه. مثلا خلي أعطيك مثال بسيط. مثلا إحنا لقيمات عندنا لقيمات مثلا خلينا نقول السكر اللي يعني إحنا كنا ناكل لقيمات وكذي وهذا وايد، فيقولون يسبب السكر لأنه غني بالسكريات. الصيني لما ياكل اللقيمات يمكن السكر هذا مو اللي يسبب السكري ماله، لأنه it's different، ياكله مرة ما بياكله مرتين، فعادي ما بيضره يعني. بس إحنا قاعدين ناكل لقيمات، الحين أخاف يقولون كلام من اللقيمات اللي يسبب، بس لا يعني أنا أقصد أكلة معينة غنية بالسكريات. مثلا بس لو صيني أكل القيمات نفس مقدار أكلنا القيمات بيختلف أثر عليه؟ لا، لأنه هو مو متعود على هالشيء، مو أجداده ما قاعدين يأكلون كانوا، فالجينها ما صار له ترقت إنه يسبب السكر يعني، عرفت؟ يعني جربه وكل شيء، وبعدين حتى كلا يعني إنه مثلا خلينا نقول الجينات اللي عنده مو ذاك تعرفت على السكر اللي موجود
يعني مثلا في وايد ناس يسألوني أنا لما أشرب مثلا الحليب بدولة معينة، بدولتي مثلا الحليب يسبب لي يعني مثل يعني مشاكل بالمعدة، بس لما أروح بريطانيا أشرب الحليب ما يسبب لي. شو يعني لها حليب مصلي. لا، هي الأكلات اللي مثلا خلينا نقول دولة معينة، شعوب معينة متعودة على هالمنتج، متعودة على جيناتها، تعودت عليها، بتسبب لها بعض الأمراض. عندنا different، عندنا أكل مختلف، أسلوب حياتنا مختلف، طريقة أكلنا، أوقات توقيت الغذاء، مثلا خلينا نقول الريوق، العشاء، الغداء مختلف تماما مقارنة بالأجانب. أنت يعني في وايدين يروحوا مثلا أمريكا يشوفون السمنة زايدة عندهم، ليش السكري مش مرتفع؟ يعني في مو شرط واحد سمين يعني خلاص بيله السكري ترى. هو يعني أشياء بيئية وايد ترتبط مع الأشياء الجينية بعد، بس تبالها بيئة بعد. صحيح. مثلا عندك أمراض ثلاسيميا، يقولون مرض البحر المتوسط، واللي متمركزين أكثر، ما بتروح في الصين بتشوف واحد فيه ثلاسيميا. في أمراض هاي مش مرض مزمن، هذا مرض يعني جين واحد يسبب. فأنت تشوف اختلاف الشعوب. في شعوب لها قابلية أن يلهم سكر، في شعوب لها قابلية يلهم أمراض السرطانية أكثر. فعلى حسب بيئتهم، على حسب الهيستوري اللي بالدولة هذه. يعني صارت مثلا خلينا نقول دولة فيها تلوث لمدة يعني من 200 سنة، فأثرت في تكوين مثلا الرئة عندهم، تكوين الأعضاء، فجيناتهم ما تكون وايد سترونج مثلا خلينا نقول في الرئة مثل باقي الشعوب الثانية اللي ما صار عندها تلوث، أو اللي مثلا اللي يصيبوا مثلا بالراديو حق قنبلة نووية وغيره. طبعا يعني أثر عليهم على أجيالهم. الدي إن الطفرات الجينية اللي تصير مئات السنين. إحنا الحين هالأيام إحنا وايد نتكلم مثلا عن سارس كوف 2 فيروس، هو RNA، المادة الجينية مالتها RNA. إحنا الإنسان مادة الجينية مالتها DNA. الRNA هي سلسلة واحدة، بس RNA ما عنده، إذا يعني اخترب في شيء بالسلسلة هاي ما عندها الأدوات تعدل نفسها. DNA لا، الإنسان في أدوات عنده إنه ممكن DNA يعدل، بس الRNA عشان شي تشوف تحورات الفيروس يكون كل أسبوعين وكل شهر وكذي، بس الإنسان تحورات الطفرات DNA تتم بمئات السنين، ما تكون يعني سريعة. طيب أنا ودي الحين أفهم برضو في قراءة التسلسل الجين. الآن أنا أقدر أقرأ الإنسان اليوم زي ما قلتي بأي شيء، من شعره أو من لعاب أو من أشياء معينة. هل ممكن برضو نقدر نقرأ الجين لطفل؟ يعني وهو جنين لسه، فتقدر تعرفي إيش المعلومات اللي تقدر تعرفيها؟ كل شيء؟ كل شيء. هل ممكن نقدر نعرف شكله؟ أوكي، في يعني من الجين حقه أقدر أتخيل شكله؟ في دراسات هي وايد في العلوم الجينية والعلوم الجنائية، في الفورنزيك ساينس في قاعدين يحومون في دراسات إنه ممكن نعرف من الجين شكل خلينا نقول الفيكتيم، يعني مثلا الميجرمنت بين العين والخشم، يعني في جينات معينة تكون مسؤولة. هل إنه يكون الفيس راوند ولا يعني في جينات معينة، في مسافة بين الإذن وبين يعني في جينات معينة يعني. فمع التقدم العلم وطبعا التقنيات اللي موجودة الحين بال3D كاميراز وكذي، والجينات المعلومات الجينية، ممكن احنا نعرف كشكل، ما أقول لك بالضبط يعني لها، بس الميجرمنتس يعني يكون إنه كيف شكله ممكن يكون، ويتم استخدامه في كثير من خلينا نقول في العلوم الجنائية يعني في دول مختلفة يعني. يعني وش يستخدمونه هنا؟ إنه إذا قتيل ما عرفت ملامحه، يعني إذا حصلنا أو مثلا حريق في مسرح الجريمة، نبغى نعرف جنسية الشخص هذا، من طريق تقدر تبغى تعرف شكله تقريبا، يعني كيف الشكل، يعني تقدر فتربط أنت كل المعلومات هاي اللي تحصلها من العلوم، تقدر تربطها مع بعض وعندك حل الجريمة. طيب هل دخل الذكاء الاصطناعي وتعلم الآلة والتعلم العميق في مسألة دراسة الجينات؟ طبعاً الذكاء، يعني أتوقع أن هذا بيخلي الآلة تعرف كل شيء. طبعاً هو بايوانفورماتكس مثل ما قلت، المعلومات الحيوية وهي الارتفيشال انتليجنس.
هذه كثرة المعلومات اللي إحنا أوكي بنسوي التحليل الجيني ولا قراءة الجينوم للشعب، خلينا نقول بأكمله. هالمعلومات كيف أنت بتحللها؟ تحتاج ذكاء صناعي، تحتاج البايوانفورماتكس، تحتاج شخص إنه يقرأ. فعشان كذي الكوست أكثر يكون على هالشيء، إن أنا شو بستخدم عشان إني أنا يعني آخر شيء إني أقول إن هذا الجين يسبب المرض، ولا هالجين هو اللي خلاني أتوصل لهاي المعلومة. فكل شيء مرتبط. أنا ما أقول لك تحتاج عالم في الجينات عشان يقرأ لك الجينوم، لا. يعني هي مجموعة من different تخصصات تكون مع بعض عشان إحنا نقدر نقرأ هذا الجينوم. يعني تخصص كمبيوتر ساينس، على artificial intelligence، على تخصصات العلوم، على تخصصات statistics، على probability، الماث. هاي كلها مع بعض إحنا نقدر يعني نقرأ الجينوم. بس روحنا ما بنقدر نقرأ الجينوم من روحنا كذي، تحتاج عدة تخصصات يعني. واليوم متى أصلا اليوم استطاع الإنسان أن يقرأ كامل التسلسل الجيني؟ القرن الماضي متى؟ اليوم يعني الجينوم اللي بأمريكا اللي ب 2003 أعتقد كان إنه أول شو يسمونه تسلسل جيني لواحد أمريكي كان، فقاموا في أول عينة. أول عينة تم قراءة التسلسل الجيني كامل لها كان في 2003 كان الكومبليشن قريب. يعني إيه، ترى كنا بالثمانينات، وبالهذا بالثمانينات دخلوا DNA حق القضايا الجنائية، بس كانت جينات معينة يعني نشوفها فقط، ماركرز ولا علامات معينة. بس الحين لا، نقدر مثل ما قلت لك يعني الجينوم الشخص الواحد كان ياخذ له سنين. يعني أنا ذكر المشروع بدأوا في التسعينات، خلصوا 2003 عشان يقرون التسلسل الجيني. التسلسل الجيني لهذا. مثلا الحين بالمعدات اللي موجودة، هذه هي حكومة أمريكا يعني كمشروع ضخم. وكلف وايد، يعني كلف كثير كلف. بعدين مثلا انت عندك لما بالخليج عندنا السعودية أعلنت عن الجينوم بروجكت 2013. دول المجاورة بعد يعني وايد نتكلموا عن المشاريع الجينية اللي راح تصير. مثلا احنا يعني بالإمارات احنا بدينا في جامعة خليفة، بدينا مشروع الجينوم الإماراتي ب 2015. بدينا ب4 مراحل. المرحلة الأولى هو قراءة التسلسل الجيني لعينة إماراتية، والحمد لله وخلصنا من هالمشروع في 2018. بعدين 2019 قرأنا التسلسل الجيني، بغينا نعرف يعني المجموعات اللي موجودة والقبائل، يعني خلينا نقول التسلسل الجيني كم نوع من المجموعات موجودة عندنا بالإمارات، وتم نشر هاي الأبحاث. وصلنا إلى 4 مجموعات تقريباً. ففي 2021 الحين كملنا المشروع الجينوم الإماراتي اللي بديناه حق إن نتواصل على الجينات اللي تسبب مرض السكري وأمراض ثانية. والاختلاف اللي موجود بين المرجع الجينوم الأوروبي الآسيوي والأفريقي بين المرجع الجينوم الإماراتي اللي يعني قمنا باكتماله في 2021. تم نشر البحث في شهر 5. فكان في هناك 20% اختلاف بين المرجع الجينوم اللي موجود خلينا نقول بنك المعلومات وبين المشروع الجينوم اللي قمنا بعمله بين مواطني دولة الإمارات. هذا يدل الاختلافات هاي 20% على الجينات اللي تسبب أمراض هناك وما تسبب أمراض عندنا. فهي 20% يعني خلينا نقول رقم كبير. يعني مثلا أنا أقول لك إذا أنا رحت أمريكا سويت التحليل الجيني هناك، يحطون يعني يقارنون معلوماتي الجينية بمعلومات الجينية اللي موجودة في المرجع الجيني عندهم، فممكن يقولوا لي الجين هذا يسبب المرض، بس لما أرجع للمرجع الجينوم الإماراتي لا، ما يسبب المرض. يعني ساعات منه لا يحميني من هالمرض. في ممكن يكون يعني في جينات معينة protecting you من إصابتك لأمراض معينة يعني. فعشان شيء إحنا وايد يعني ركزنا إنه يعني بتصير دول أوروبية ولا بأمريكا بتحصل البوكسات هاي التحليل الجيني موجودة بالصيدليات يعني. فالواحد من باب الفضول يروح يسوي وتيله التقرير، بس ينصدم، يقول أنا عندي قابلية أمراض السرطان. ممكن ما في لأن مرجع الجينوم ماله مو مدروس.
فيكتبوا لك بخط وايد يعني سمول تحت إن مرجع الجيني اللي استخدمه مثلا اللي موجود مال الكوكيجن ولا الأفريكان ولا الأيجن، بس أنت تشوف عمرك I'm not Asian. ليش أنا يعني عينتي يتم مقارنتها بهالشعوب؟ بس يشوفون أن أنت اخترت المعلومة أن أنت يعني الإثنيك جروب ولا الأصول، يكتب أنه others ولا ميدل إيست ولا في آسيا، في قارة آسيا، فيكتبوا له أنه Asian، ولا أنه لما يكتب ميدل إيست يحطوا له مثلا أوروبي، يعني يقولون عيال سام وكذي. فيعني في اختلافات تعتمد، يعني أنت المعلومات الجينية هاي خلينا نقول سلاح ذو الحدين. أنت كيف تستخدمه؟ استخدمته بطريقة صحيحة بتجيلك معلومات صحيحة، استخدمتها بطريقة خاطئة وقمت أنت حللتها بطريقة خاطئة، استخدمت مرجع جينوم مو للأصول ولا الشعوب المختص اللي أنت منها، فالأجوبة تطلع لك خاطئة أيضا. ف20% فرق يعني. فعشان كذي أهمية دراسة المرجع الجينوم لكل دولة مهمة جدا. في دول خلينا نقول التاريخ، الهستوري، الهجرة صارت فيها تجانس بين الشعوب، التزاوج اللي صار، هذا يخلينا إن إحنا لا ندرس الشعب الدولة هذه يعني بطريقة مختلفة عن الأوروبيين. إحنا أسلوب حياتنا مختلف عنهم، طريقة التزاوج عندنا مختلف، عندنا زواج أقارب، هم ما عندهم هالشيء. عندنا الهجرة اللي صارت شبه الجزيرة العربية، لو تشوف الخارطة الميدل إيست وشبه الجزيرة العربية إحنا كنا بالنص بين الهجرة، اللي من أفريقيا يجون يمرون عندنا يروحون آسيا، واللي من آسيا يمرون عندنا يروحون أوروبا. فإحنا مثل ما تقول جسر، كنا معبر حق هاي مثلا القبائل ولا الشعوب أنها تتحرك. مثلا لو تشوف التاريخ تشوف إن إحنا مثلا موسم الحج الناس تجينا من كل مكان، فتقعد تستقر في المنطقة، تصير تزاوج. طريقة الحياة البدوية القديمة اللي الناس ينتقلون، يدورون عن الأكل، يدورون عن تغيير المناخ، خلتهم ينتقلون قبائل يعني مناطق مختلفة ويتزاوجون من قبائل مختلفة. فمثل ما تقول إن صارت عندنا هجرة بالجينات، فهاي تخلينا إحنا مختلفين يعني أكثر منها. فعشان كذي دراسة الجينوم، المرجع الجينوم العربي مهم جدا. هل عندنا في دولة خليجية ثانية سوت مرجع جينوم؟ دولة قطر سوت المرجع الجينوم. دولة الإمارات إحنا الحين سوينا المرجع الجينوم ونشرناه في مجلة علمية مرموقة، وأيضا كثير جهود قاعدة تصير لقراءة الجينوم الإماراتي أيضا في الإمارات. وأيضا السعودية مثلا بدأت بالمشروع وسوت الجينوم السعودي، وأيضا في مرجع السعودي الآن هم يعني مش منشور يعني، بس اللي منشور الإمارات وقطر فقط. لحالي. أو الكويت سوت أول تسلسل جيني لمواطن كويتي، بس كمرجع جينوم إنه موجود لا. ودي أعرف مدى التقارب بين المرجع الإماراتي والقطري، هل أصلا فيه كان في تقارب وفي اختلافات؟ كم بالنسبة؟ هل اختلاف 20% زي بيننا وبين أوروبا؟ لا، في 6% اختلاف كانت. يعني. يعتبر كبير ولا قليل؟ والله بالنسبة لبعض اللي هو عبارة عن أنت الاختلاف هذا يكون يعتمد على وايد أشياء. تاريخ الدولة نفسها، الهجرة اللي صارت، العلاقات التاريخية السياسية اللي كانت موجودة. مثلا إحنا عندنا قبل كانوا يروحون الهند، ويعني التجارة قائمة وكانت فيها أمور يعني تاريخية كانت عندنا. مثلا الهجرة اللي صارت، القبائل اللي تم يعني خلينا نقول اللي تحركت ولا اللي انتقلت من منطقة لمنطقة، التطور اللي صار في المنطقة اللي جذب الناس أكثر يجون هني يعني. فبعدين أنت اخترت يعني عينات معينة representing دولة الإمارات. يعني إحنا العينات اللي كانت أن مواطن دولة الإمارات حامل الجواز الجنسية هو اللي إحنا قمنا بالتسلسل الجيني له. مثلا دولة قطر مثلا بعد جمعوا عينات لها كرايتيريا معينة
وين تم تجميع هالعينات وكيف تم يعني خلينا نقول قراءة الجينوم. وأيضا يعني خلينا نقول التاريخ، الهجرة كيف كانت، قبائل من وين جت لهم، الهجرة كيف صارت، ويعني انتقائهم للعينات. أنا ودي أعرف الحين لو أخذنا للخليج العربي، فدول الخليج العربية هذه هل بتكون قريبة من بعض ولا؟ في تشابه كثير، يعني في دراسات أثبتت في تشابه كثير من شبه الجزيرة العربية، ولكن الاختلاف راح يكون يعني خلينا نقول أشياء بسيطة في الاختلاف هذه بسبب مثلا خلينا نقول السعودية بسبب موسم الحج. يعني إحنا لما شفنا المجموعات اللي موجودة تتقسم إلى 4 مجموعات، بالسعودية مثلا في ورقة بحثية تقول 26 مجموعة اللي هي أنواع الناس، أنواع، يعني خلينا نقول يعني بالجينوم إحنا نصنفها يعني مثلا البدوينز والمثلا اللي فيهم أصول مثلا آسيوية، اللي فيه أصول يعني ففي الإمارات في 4 أنواع، في السعودية 26 في يعني ترايبس ولا خلينا نقول القبائل يعني تكون، فتختلف من دولة إلى دولة. بعدين يعني أرد وأقول أنه هو يعتمد على التاريخ الدولة هي نفسها يعني، بس عندنا وايد سيميلاريتي، بس اختلافنا مع الشعوب الأخرى كبيرة جدا أكثر من اختلافنا. فأنا الحين بدي أخذ العكس، الحين ماذا لو وسعناه قبل شوي للخليج العربي؟ هل تتوقع أن اليوم مع التطور، أنت يوم ذكرتي إنه الفرق اللي بين الأوروبي والخليج والإماراتي كان 20%، وهذا رقم كبير جدا، فأنت ممكن أنك تروح تسوي اختبار وتلقى أنه أشياء مو بصحيحة يعني، فيعطيك معلومات غير دقيقة. اليوم مع التطور التقني وكل ما له يتطور ويسهل ويتقل كلفته وسرعته، هل ممكن أنه أصلا يصبح فكرة أنه تسلسل واحد للدولة يعني كبير؟ الاختلاف ما بيني وبينك أشخاص في دولة واحدة كبير، فيصير لكل شخص الحالة قادر على أنه يحصل على التسلسل الخاص بهذه السهولة، ومن ثم يصير التعامل مع كل شخص على حدة. شوف الاختلاف الجيني مثل ما قلت أنا وأنت يعني 99.1 99.9% متشابهين، اختلافنا 0.1 and 0.2. اختلاف بالجينات تكون يعني قليلة جدا، بس أنا أتكلم باختلاف إحنا التشخيص لهالجين يسبب المرض ولا لا يسبب المرض، هذا اختلاف كبير عندنا يعني. فمثلا خلينا نقول بأوروبا المرجع الجينوم موجود في بنك المعلومات، أنا أقدر أدش وأشوف يعني. ممكن السعودية عندها المشروع الجينوم كامل موجود عندها بالسيستم، عندها الواحد ممكن يرجع له، ممكن مو موجود في البنك المعلومات. أوكي، نفس الشيء باقي للدول الثانية. فهو يعتمد على تحليل الجينات هذه، كل لاب كل مختبر عنده القادرية أنه يدخل يشوف بنك المعلومات وأنه يقول لا هذا الشخص أنا عندي من ميدل إيست، لازم أنه تحليل العينات أستخدم المرجع الجينوم هذا. هذا يعتمد يعني على ذكاء خلينا نقول الشخص اللي بيقرأ الجينات. مثل ما شفنا الطب والعلم يتطور، علم الجينات تشخيص الأمراض بالعلم الجينات راح أكيد هو راح يغزو نطاق التشخيص إن شاء الله في المستقبل. هو بيدلنا أكيد أن هذا الشخص مصاب بهالمرض ولا لا. ولكن الجينوم بروحها مو بكافي، أنت عندك 4 أوميكس. إحنا مثلا عندنا الجينات، البروتينات، الميكروبيوم اللي أنت تاكله، الأكل اللي تاكله وكذي، الميكروب اللي موجود بالجتس بالأمعاء، عندك ميتابوليمك يعني هذا بعد الميتابوليزمز اللي يصير بجسمك، هذا مهم. هاي 4 أشياء مرتبطة مع بعض عشان إحنا بالنهاية نقول أكيد هالشخص فيه مرض. الجينوم يعني أحد عناصر هاي 4، بس هو يعني عامل يعني أهم في الجينوم عشان نعرف الجينات ونعرف إن هاي البروتينومكس الميتابولومكس الميكروبيوم كيف تشتغل يعني. طيب اليوم ويبدو لي إنه مسألة التعديلات الجينية والجين ليس مختصر على الإنسان فقط، وإنما حتى في الأكل وفي
على الخضار والفواكه كلها فيها جينات صح؟ كل كائن حي له حمض شفرة نووي. وراثية يعني. والبشرية كانت من أول وهي تجرب على كثير من الأشياء ويعدلون فيها وتنتج منتجات مختلفة، سواء كانت على نطاق النبات أو على الحيوان صح؟ تعديلات الجينية تعديلات الجينية يعني بدأتها أول شيء في النباتات وكذي. بعدين يا التعديل الجيني في جين ثيرابي، خلينا نقول علاج الجيني لأمراض معينة موجودة، بس المرض اللي الجين واحد يسبب المرض. اليابان عندها علاج جيني يعني موثق ومعترف فيه، يعني عندهم في دول معينة تستخدم العلاج الجيني. بس التعديلات الجينية اللي صارت كريسبر مثلاً اللي تستخدم التعديلات الجينية الحين تحت الأبحاث هي كلها. تقنية كريسبر هي الحين تحت الأبحاث. طبعاً هو مثلاً نعرف الجين اللي يسبب العطل خلينا نقول، ويقوم يعني تقنية الكريسبر تقوم بتعديل هذا الجين، وإنه يعني يمكن استخدامه في معالجة كثير من الأمراض. طبعاً هاي التقنية لها خلينا نقول promising للمستقبل إن شاء الله. يعني حالياً هي تحت الأبحاث. متى بدأت؟ صراحة يعني من سنوات، يعني الناس كانت تشتغل عليها يعني من زمان يعني، بس الحين طلعت النتائج واشتغلوا على البكتيريا والنتائج طلعت. طبعاً هاي الدراسات ما تكون سنة ولا سنتين، تكون مطولة. يعني كل دراسة بحثية خاصة في علم الجينات تطول كثير. يعني في ناس مثلا يقولوا دراسة بحثية بعد سنتين يتريون نتائج، هذا شيء مش واقعي يعني. فالجينات تغييرها إن تشوف نتائجها تاخذ وقت. فالناس في كانت مختبرات يمكن ما كانت تعلن عنها. طبعا كانوا يشتغلون على كريسبر، وكانوا في كثير من تعديلات صارت، كثير من تعديلات إنه أوكي هاي التجربة ما اشتغلت، تجربة ثانية ممكن تعديلات تصير. فأخيراً يعني في عالمتين بأمريكا وبفرنسا هم يعني قاموا بنشر بحث، وهي كانت تقنية الكريسبر. هم معناته هم الوحيدين كانوا يشتغلون؟ لا، كثير كانوا يشتغلون، بس هي دراستهم طلعت نتائج وتم تكريمهم يعني ما شاء الله، وخذوا النوبل برايز أعتقد يعني السنة اللي طافت. فهاي التقنية مثل ما تقول الدراسات كانت وايد مفرحة، وإنه ممكن راح يغير في علاج الأمراض في المستقبل إن شاء الله. وفكرة كريسبر إنه قادر على تعديل الجينات؟ تعديل الجينات المعطلة، تعديل الجينات اللي ممكن تعطل تسبب مرض معين، يعني خاصة استخدامها في العلاج المرضي، مو تعديلها لأن بس تحتاج أن يعني عيونك تكون زرق ولا تكون يعني هذه الأشياء، مش لهالمجال. يعني مجال أكثر أن إحنا كيف نستخدم هاي الطريقة في إيجاد حلول ولا نقول علاج للأمراض خاصة يعني خلينا نقول الجينية اللي تسبب جين واحد يسبب المرض يعني. فإذا إحنا نقدر نقرأ، خليني إذا بحاول أربط الحين الفكرة، إذا إحنا نقدر اليوم نقرأ التسلسل الجيني لكل شخص في خلال يومين صح؟ تقريبا. يس. وبكريسبر نقدر مثلا إذا اكتشفنا إنه عنده مثلا مرض سكري، نقدر نروح نغير ونشيل المشكلة؟ هي المرحلة مو بسهولة كذي يعني، طبعا أمور معقدة تكون شوية بالبداية، وكيف يتم يعني إدخالها بالجسم وكيف هذه لها طرق مختلفة. طبعا ما تكون سهولة كذي يعني. بالمختبر أنه يتم تعديل الجين هذا بعد في تقنيات معينة. طبعا مو بأنه هو خلاص نعدل هالجين وندخله في الجسم، لا، في مراحل يعني الطبيب أو الباحث هو يتأكد منها قبل ما يستخدمها. بس نظريا هذه الطريقة قابلة لأنها تتحقق في المستقبل إن شاء البشر؟ الله، ليش لا؟ لأن الحين كلها على البكتيريا والحيوانات اللي مسوين فيها التجارب، وإن شاء الله مثل ما قلت الدراسة هي إنها promising إنها تكون يعني تستخدم للإنسان يعني. وش أبرز الوعود اللي أنت تتوقعينها مثلا من تقنيات مثل هذه اكتشفتها البشرية؟ وش الوعود اللي تقدمها كريسبر مثلا إذا بتتخيلين بعد 40 سنة؟ يعني في أمراض جينية ما لها حلول،
في أمراض جينية خلاص الواحد مثلا المرض الجيني ما له خلينا نقول actionable plan، ما له يعني علاج، يعني راح يجيلك هالمرض مثلا في سن معين وما نقدر نسوي شيء، يعني مثلا لازم الشخص يتعايش معه. كريسبر راح يغير هالشيء. مثل إيش أمراض زي كذا؟ يعني مثلا هانكتون عندنا الشخص هذا يصاب بشلل بعد يكون عمره 40، هذا ما له، هذا يعني ما له علاج أبدا، واحد ما يقدر يعني من البداية يعالج هالمرض، أو فممكن كريسبر يعالج هالمرض. مثلا عندك الثلاسيميا، ممكن كريسبر يعالج الثلاسيميا. الزهايمر؟ زهايمر مرض كرونيك ديزيز مزمن، عدة جينات، يعني يبالها دراسات أكثر، يعني ممكن ليش لا، يعني بس هاي الدراسات كثيرة. فأنا قاعدة أشوف الأمراض اللي سنجل جين ديسوردر، جين واحد هو اللي يسببه، كريسبر له يعني خلينا نقول يعني في وعود مفرحة أنه ممكن يعالج هالأمراض يعني. هل اللي جعل كريسبر ما بين بقية يعني لم يكن البحث الوحيد أو الحل الوحيد للتعديل الجيني؟ لا مو لا، وفي ستيم سيلز، عندك خلايا الجذعية، عندك يعني في وايد تقنيات موجودة الحين بالطب، يعني تعطيك وعود إنه ممكن نغير في التشخيص، هذا الشيء اللي مفرح. يعني الحين خلاص ما صار التحليل إني بسوي تحليل دم وبطلع هذا وأخذ الأدوية وإني أتعايش مع المرض، لا، في وعود الحين، في أشياء إن الإنسان ممكن يعيش مع المرض بس بنوعية حياة يعني خلينا نقول good quality of life، يعني ممكن يعيش إن شاء الله يعني longer بالمرض. يعني هو ما في إنسان صحي 100%، أمراض راح نصاب بأمراض، ولكن إصابتك بالمرض مو معناتك طريح الفراش، ممكن تتعايش مع المرض. قبل مرضى السكري يعني يتوفون وهم أعمارهم 65 و60، ما يتوفون من المرض، يتوفون من المضاعفات اللي يسبب المرض. بس حاليا لا، مريض السكري ممكن يتعايش 70 و80. شنو شو التغير اللي صار؟ تغيير المانجمنت مال المرض نفسه، الأدوية المتوفرة، السبورت، خلينا نقول الكوتشنج اللي يصير من الدكتور إلى المريض، المعلومات اللي موجودة، الوعي الناس، الثقافة، نشر المعلومات المهمة، شو اللي يناسب مريض السكري شو ما يناسب. فالناس صارت فيها عندها وعي وتتفادى هالأشياء، فصارت يعني تتعايش مع المرض، وبعد تسوي أشياء إن هذا المرض يعني يكون خلينا نقول controllable، يعني إنه ممكن تقدر تسيطر عليه. ودي أعرف الحين اليوم التعديلات الجينية هي ممنوعة دوليا صح؟ التقنية مو موجودة في العلاج هنا الحين، لأن التقنية تحت التعديلات الجينية هذه تحت الأبحاث. يعني عشان أنك تنزل هاي التقنية لازم في منظمات توافق عليها، يعني منظمة الدول العالمية، عندك في بروتوكول معين، عندك لازم يكون سيتب معين عندك عشان تستخدمها. يعني مثل ما قلتي تحت الأبحاث، في أبحاث سريرية يقومون فيها في أوروبا، في أمريكا. الشخص لما يدخل بهاي الدراسات موقع على موافقات يعني إنه يدخل بهاي التجربة ويشوف، بس إنه هل نزلوا إنه نظام علاجي وممكن الواحد يستخدمه؟ لا، ما شفت الصراحة يعني موجود. هو لا يزال يعني أحيانا أنا ما أفهم ليش يصبح مثلا بعض الأشياء تبقى ممنوعة وأحيانا تتجرب، فما أدري إذا هو وصل ممنوع ولا لا، وإذا مو ممنوع يعني وش اللي دفع إلى إنه اليوم ما أصبح منتشر. مثلا فيها الطفلة ليلى في بريطانيا كان عندها ولدته فيها سرطان الدم وسووا عليها تعديل أو يعني علاج جيني، واليوم يعني هي طفلة عمرها الآن 7 سنين 8 سنين، ويعني عايشة حياتها طبيعي. أكيد كانت دراسة بحثية، فإذا كانت نتيجتها واعدة يعني، بس مو على شخص واحد يكون. فالدراسة البحثية لها يعني قواعد ولها قوانين.
في فيزز، في مراحل الواحد يعني لازم يمر فيها عشان تطلع النتائج. يعني مثل ما قلتي مو سنة ولا سنتين، في مراحل تمر فيها هاي التجربة ولا هاي الدراسة، ولين منظمات عالمية هي توافق عليها بروتوكولات معينة توافق. فسلامة المريض، السيفتي والسايد وايد مهمين، مضاعفات اللي يسوي هالشيء. فأنت ما تقدر تشوفها بسنة ولا سنتين. يعني ممكن هاي الحالة خضعت لدراسة كانت موجودة في بريطانيا، وهاي الدراسة مدتها يمكن 15 سنة ولا 20 سنة، تتم متابعة المريض نفسه، وبعدين يمكن يعني مثلا خلينا نقول they adopt هاي التقنية ويخلونها بالمستشفيات. هذا دائما نقوله عشان شيء في المستقبل، يعني أشياء واعدة موجودة يعني راح تكون. يعني إحنا التحليل الجيني قبل في الثمانينات وكذي يقولون أوكي لو كان عندنا التسلسل الجيني كامل كان عرفنا إن أكيد هذا مصاب بالمرض. الحين موجود وحين يستخدم. الحين نعرف يعني المصابين بأمراض السرطان وكذي نفس الشيء، نعرف أكيد هذا لوكيميا، أكيد هذا سرطان القولون، لأن خلاص قمنا سوينا لها. بس هاي التجارب كانت في الثمانينات في السبعينات، فصار عليها مرور الزمن وخلاص وافقوا إنه ما فيها السايد إفكت ولا ما فيها التحاليل، بالعكس تبشر بالخير. ففي دراسات مثل ما قلت الخلايا الجذعية مثلا الحين فيها وايد أشياء أبحاث. سمعنا عن الخلايا الجذعية ممكن يعني تعالج السكري وكذي، وتمت الدراسات وفي طلعت أبحاث. للحين يعني ما شفنا مثلا خلينا نقول دراسة كاملة خلينا نقول في الكريسبر مثلا إنه خلاص إنه يخلينا نكون يعني كلها وعود وكلها أشياء يعني بالمعمل بالورقي، بس إنه لازم يبالنا شوي نشوفها للمدى البعيد. طيب يوم أنت قلتي إنه هذه تقنيات مو علشان أخلي لونك أزرق ولا لون عيونك زرقاء ولا شعرك أسود، هي إنه علشان أعالج أمراض حقيقية، يعني بدل الواحد ما يتوفى أو إنه يعاني طول حياته إنه يشفى، صح؟ بس هل هذيك قابلة للتنفيذ أصلاً؟ شوف يعني في بعض الناس تستخدم في تقنيات معينة الغرض التجارة كوميرشال، تبى تكون يعني ثروة وبس بطريقة مثل ما قلت سلاح ذو الحدين يعني. فإني أنا أحط بالماركت إني أنا أقدر عن طريق الجينات أقول لك مثلا أقدر خلي عيونك زرق وكذي، في ناس تروح بس في هالطريق يعني. في دول تخلي يعني عندها موافقات يسوونها يعني. بس يعني أنا مع العلم اللي يدورنا حلول لأمراض مزمنة، علاج يعني إن نعدل نطور ولا نطول من الكواليتي اوف لايف اللي نعيشه. يعني مو لازم الإنسان إنه يكون يتألم من المرض، يتعايش مع المرض بس بيعيش بحياة برفاهية يعني. بس مو إنه لغرض إنه شيء أبغي أعدل شيء يعني بس for the fun of it يعني. فهاي الأشياء بصراحة أنا ما أتطرق لها. وفي وايد ناس يسوونها، في شركات توعد بأشياء، في شركات تحط لك مثلا بنسوي لك التحليل الجيني وبنقول لك الأشياء اللي تخليك مثلا السكن يعني glowing وكذي. بس إذا ما في المرجع الجيني لهالشخص ولا لأنه نستخدمه ونحلل ونقرر، ما يصير تستخدم مرجع جيني آخر لشعوب ثانية. ما يصير إن نوعد الناس بأشياء نقدر نعطيك إياها بس في نواقص في المعلومات الجينية. طيب ماذا لو كان في مثلا يعني مع الوقت تجي حكومات وتقول أوكي أنا الآن عندي مرض أقدر أشوفه في مجتمعي في وفقا للتسلسل الجيني والدراسات اللي سويتها، مثلا السكري، لماذا أجعل شعبي يعاني من السكري أو السمنة؟ ومن ثم نبدأ على تعديل الجينات للأطفال ويصيروا أقل عرضة للأمراض هذه. وارد؟ والله وارد. يعني إذا التقنية هذه نجحت في الإنسان وقدرنا نوصل لهالمرحلة، بالعكس وارد يعني إنه ممكن يعني. لأن مثل ما قلت الحين تعديل الكريسبرز أكثر promising حق الأمراض اللي الجين one جين اللي يسبب المرض. يعني السمنة عدة جينات فإذا كان في أكثر من فهاي بالها هاي فيها تحديات كثيرة أعتقد. بس يعني حاليا إذا في هالشيء صار بالعكس يعني مثل ما قلت ما في إنسان
again يعني إنه خالي من المرض، هي إن إحنا كيف نعيش ونتأقلم مع هالجينات، وكيف إن نخليها ما تطلع وما تسبب لنا الأمراض، ما تسبب لنا المضاعفات، ما نخليها تقضي علينا يعني بسن مبكر، يعني هاي الأشياء يعني. اوكي. طيب يعني بتصور انه فيه يعني مثل هذه التقنيات انت قلت انها سلاح ذي حدين، وش الاشياء يعني هي فيها مشاكل اخلاقيه؟ في أكثر من يعني يستخدمونها في بعض الدول، يعني يجربون معلومات أو لا نقول يعني عينات، يخلطون بين different كائنات، ممكن يستخدمونها في تجارب هم يعني أخلاقيا لا يجوز، يعني مثلا بالأجنة أخلاقيا لا يجوز أن نلعب بالتعديلات، خلينا نقول مو الأمراض يعني في مرحلة يعني تكوين الأجنة وكذي أخلاقياً لا يجوز يعني إحنا نسويها. في يقومون فيها كثير من الدول، مو بالدول، خلينا نقول يعني مراكز بحثية. تقلق؟ ها؟ تقلق هذه الاشياء؟ هاي مو كثيرة ترى، ما تكون كثيرة وايد يعني، لأن الحين في لجان أخلاقيات البحث العلمي فتوقف من هالأشياء، من هالممارسات، فعشان شي كل بحث أنت تسويها في لجنة توافق على الأبحاث هذه عشان تنشرها. ففي أبحاث ما تنشر لأن ما عندهم موافقات لجنة أخلاقيات البحث العلمي. الحين يعني الوضع بالدراسات والأبحاث وايد مسيطرة أكثر يعني من قبل، يعني في مختبرات ممكن تكون تتلاعب بالجينات وتسوي أشياء، بس حالياً يعني تكون قليلة جداً، لأن again الحين في منظمات، في لجان تطالع، وفي مثلا أوراق البحثية اللي تم نشرها لا يركزون على هالأشياء، موافقات البحث العلمي، موافقة الشخص نفسه أنه يدخل في البحث، معرفته عن البحث وشي، هاي أشياء وايد مهمة قبل ما كانوا يعرفونها أكثر يعني. إيه أنا أحيانا يعني كذا توترني التفكير في مثل هذه الأمور. يعني مثلا لماذا لو دولة مثلا الحين يعني الصين أحيانا تسمح أحيانا ما تسمح، أحيانا يعني ما مو بالضرورة أن كل الدول تتفق على على أنها تتفق على إطار واحد أو قيم واحدة، أو إنه نقول أوكي هذا بنسمح فيه هذا ما نسمح فيه. أحيانا وخصوصا هذه التقنيات صارت رخيصة اليوم، في اللي يسمونهم البايو هاكرز، فيقدرون يعني التعديلات الجينية. فهذه يعني تقلقني لو واحد كذا صار يسوون. لا شوف، الحمد لله إحنا يعني دولتنا بحكومتنا الحمد لله في قوانين، يعني في مثلا نقول لك لجنة أخلاقيات البحث العلمي فيها قوانين عالمية، لكن في قوانين في شبه الجزيرة العربية، مثلا شوف السعودية أول ما بدوا بالجينوم مشروع فكروا بأخلاقيات البحث العلمي، الشريعة دخلوا قوانينها، يعني ما شاء الله يعني اشتغلوا عليها يمكن كم سنة لين ما دخلوا قوانين الشريعة الإسلامية بهالقوانين اللي نستخدم في الأخلاقيات البحث العلمي. الحين فيها قوانين يعني الباحث يوم بيشتغلوا وبيسوي شو عليه وشو ما عليه، شو ممكن يعني المخالفات اللي تصير، شو ممكن العقاب اللي يصير. مثلا المشاركة بالمعلومات الجينية لشركات أخرى ولا هذه لها قوانين ولها عقوبات. كل بحث نقوم فيه في لجان، فالحمد لله إحنا من الدول اللي يعني قوانينها وايد معروفة بالأبحاث العلمية. صح تكون في تحديات للشخص يعني بقيام الأبحاث، يعني مثلا ما عندنا مراكز بحثية، ما عندنا الدعم حق الأبحاث يعني على مستوى مثلا خلينا نقول الدول الأخرى في أبحاث تدعم بالمليارات، يعني مثلا هاي الأشياء مش موجودة هني. بس لله الحمد للعلماء اللي موجودين والقوانين اللي موجودة واللجان الأخلاقيات البحث العلمي اللي موجودة، يعني تخلي الأبحاث اللي نقوم فيها سليمة، طريقة يعني آمنة وما فيها أي تعديات لحقوق الإنسان. والحمد لله يعني القوانين في لجان أخلاقيات البحث العلمي عن طريق الأبحاث والشريعة اللي موجودة بالعكس كان فيها يعني وايد complementing each other، يعني بالعكس إحنا اللي كنا نسوي إيه طبعا يعني إن الشريعة الإسلامية تسمح. إيه يعني هذه نقطة مهمة.
شفت فيديو على NPR، فكان فيه كيف انهم سووا تجربة. طبعا مو NPR اللي سووا التجربة، بس هي اللي كان الفيديو عندهم. فكان كيف يعني في تعديلات كذا جينية على فئران، فكان واحد ما سووا فيه شيء، والثاني عدلوا على ظهر الأشياء اللي تسبب الشيخوخة. فبعدين يعني يوم مر ما أدري كم العمر الافتراضي للفأر، كم عمره؟ شوف التجارب اللي تصير على الفيران، ليش يختارون الفيران بالذات؟ لأن سرعة النتائج تشوفها. أوكي؟ سرعة التفاعل يصير في هذا. بس في أمراض إذا أنت أبحاث تشتغل على جهاز مناعي مثلا، الفيران ما بتكون المناسبة لأنه ما عندهم جهاز مناعي يعني. لا، فأنت تشوف يعني على حسب الحيوانات تجارب هذه، على حسب يعني الفيران هي من النوع اللي النتائج تطلع بسرعة، تكاثرها سريع يعني. فعشان كذي هم يعني. بس عجبني الفيديو، بحطه في وصف الحلقة. كيف إنه واحد اللي ما سوى تعديل كيف يعني كبر في السن، وضار هو إذا كبر في السن الفار يبدأ ينحني العمود الفقري، تلقاه انحنى وما عاد قدر، والثاني نشيط ولا كأن كبر في السن، رغم انهم كلهم ولدوا من في نفس الوقت من نفس فعجيب يعني مستقبل هذه العلم والجينات وغيره. على المستقبل ودي أعرف كيف تشوفين المستقبل عربيا اليوم. كم عدد الجامعات المتخصصة في هذه؟ هل مفترض أنه يحصل عندنا تخصص أكثر وأبحاث وعلماء أكثر وطلبة أكثر في هذه المسألة؟ أعطيني، أتوقع أنت في جامعة خليفة عندك معرفة أكبر بهذا المنظومة، سواء في الإمارات أو حتى في الخليج العربي. صراحة يعني الجائحة كوفيد-19 عرفت الناس وايد على التحاليل الجينية، لأن الPCR هو مثل ما قلت تحليل جيني، يعني نشوف الجين الفيروس اللي موجود. فصار إقبال كثير من الطلبة، الكل يسأل يعني شو هاي جينات الفيروس والجينات هذا، وإنه كيف يصير، كيف الشخص يعني يتعب من الكرونيك كوفيد-19. فصار الإقبال ولا الأسئلة اللي تتردد على هالتخصص كثير في مجالي. يعني لما كنت أشوف الإيميلات وكذي، يعني إن الطلبة هذيلا بالثانوية وصار إن عندهم مثل ما تقول بروجكتات، إن خلنا نتعرف على هاي التقنية أكثر. شو يعني PCR، شو يعني سيكونسر، شو يعني الجينات. شوف هو في وايد، مثلا أنت تقدر تتعلم الجينات في البايوكيمستري، كيمياء حيوية، تقدر في تخصص من الجيناتكس، تقدر تكون في ماستر تسوي ولا PhD. هنا بالإمارات؟ في الإمارات ما عندنا تخصص جينات، عندنا بايوكيمستري، عندنا بايوتكنولوجي، عندنا البيولوجي. هاي يكون كورسين في الجينات تتعمق فيها أكثر في الدراسات العليا. وفي بعدين جيناتيك كونسلنج، يعني في تخصص انك انت يكونسل الشخص المريض بمرض الجيني، يعني تقرا كيف يعني تحلل المرض وكيف تعطي المعلومة للمريض نفسه. هذا علم ثاني بعد، يعني كيف توصل المعلومة، متى يحق لك تعطيه إنه تقول له والله أنت مصاب بهالمرض ولا لا. وفي مجال ثاني هو البايوانفورماتكس اللي طلع الحين عندنا التخصص، إنه كيف إحنا بهالمعلومات الحيوية اللي عندنا كيف نترجمها، وكيف إنه ممكن نحللها ونقول إن الشخص مريض ولا لا، ولا بيله المرض ولا لا. بنقول إن هذا خلى فيه سكور معين، إن نقول أنت بتصاب ولا لا، at high risk ولا low risk، ولا لك قابلية ولا لا. التخصصات في الطب، يعني كطبيب مثلا يدخل مجال الطب وبعدين يتخصص في مثلا نقول علم الأطفال، وبعدين يتخصص بعد أكثر في الأمراض الجينية المسببة للأطفال. في يعني هالتخصصات الحين شوي شوي قاعدة تطلع، وفي إقبال له يعني كثير قاعدة أشوف. وفي بعد المشروع الجينوم اللي طلع، إنه الحين قاعدين نفكر في بايبلاين، مثلا نقول برامج كيف إحنا ممكن نقرأ المعلومات هاي الجينية، وكيف إحنا ممكن نوفرها في مستشفيات، ممكن ندرب كوادر طبية. اللابات التحاليل الجينية كثرت، قبل ما كانت عندنا وايد، يعني كانت الحين أكثر بعد الجائحة هاي كلها. يعني شفتها أنا في الجائحة هاي كانت good opportunity إن هاي اللابات تطلع عندنا وتكون diagnostic labs وتفكر في التحاليل الجينية.
بدل إرسال العينات خارج الدولة لتحليلها. فصار في مجال الحين يعني مختبرات متخصصة طلعت، وعندنا ناس ملمة الحين يعني بالتحاليل هاي في اللابات تكون، يعني شفتها بالعكس تجربة يعني ناجحة، إنها كانت يعني خلت إقبال الطلبة ولا المتخصصين إنهم يدخلون في مجال الجينات ولا يسألون عنها ولا يتخصصون في متى يروحون الماجستير ولا الدكتوراه. يعني مصائب قوم عند قوم فوائد. متى كنتوا يعني قبل الجائحة كانت أي عينة لازم ترسلونها برا الدولة؟ إحنا كنا مختبر للأبحاث، كنا كل العينات نسويها داخل مختبر بايوتكنولوجي سنتر خليفة يونيفرسيتي، من كنا نطرش العينات خارج الدولة. ولكن في يعني خلينا نقول التشخيص في المستشفيات الأخرى يعني إنه لازم يشخصون لهذا، فيتم إرسال العينات لمختبرات معترفة ومشخصة ومعتمدة يعني خارج الدولة لتحليل هذه العينات يعني، لأن هاي كانت الخدمة ما كانت موجودة يعني. متفائلة ولا قلقة من مستقبل الجينات؟ لا، متفائلة جدا، بالعكس علم الجينات علم واسع جدا، يعني كل ما تعمقت فيه كل ما شفت عظمة خلقة رب العالمين. يعني كيف هاي الجينات هي تتفاعل مع بعضها، كيف هاي الجينات تخلي الشخص خلينا نقول يعني ممكن يتقبل الأمراض، ممكن إنه يعني يفهم نفسه أكثر. يعني إحنا we are product of our gene. يعني في جينات يعني أنا بإيدي إني أتحكم أخليها المرض يجيني ولا لا، بإيدي أقدر أقول أوكي يعني أغير أسلوب حياتي، أنا عارفة الجين بيسبب لي هالمرض، شنو أقدر أسوي إني أأخره، شو أقدر أسوي إني أستمتع بحياتي. ممكن يعني يقلل لي كمية الأدوية اللي أخذها بحياتي، ممكن يقول لي أوكي الرياضة ولا الحمية الغذائية هاي اللي تناسبني. فبالعكس إني أشوف مستقبل يعني صحي أكثر، أشوف مستقبل ما يخلينا نحزن عشان ناس نحبهم يرحلون بسرعة، يعني لا، يطولون معانا ويقعدون ويانا، مو عشان مرض سكري يكونون معانا فترة معينة. لا، أشوف إن التحليل الجيني ولا العلاج الجيني ممكن إن المدة اللي نكون مع أهالينا مع أحبابنا تزيد يعني، والذاكرة تكون أكثر طبعاً إنه موجودين، والأمراض اللي تيجي مع الكبر ممكن يعني تقل، ممكن كثير أشياء promising إن شاء الله بالفيوتشر مع علم الجينات. دخول الشركات الخاصة مثلاً زي جوجل، إنه عندها اليوم شركة انشأتها في 2013، وتخصص الشركة ورسالة الشركة هو علاج الشيخوخة، فيهدفون إلى أنه تكون هناك يعني أنه يعني إذا حلت شيخوخة عمر الإنسان قد يزيد يعني. وكيف تشوفي دخول القطاع الخاص في هذه؟ يعني يزيد من يسرع من المنظومة ولا مزعج بالنسبة لك؟ علاج الشيخوخة يعني هو يعتمد على أسلوب نمط حياة الشخص. يعني تشوف في شعوب تعمر ما شاء الله، طريقة أكلهم غير، أسلوب حياتهم غير، حتى لما أنت تسألهم تاخذ المعلومات اليومية، إحنا نسميها هذه الفينوتايب ديتا، اللي ديتيل شو تاكلون، شو تسوون، شو اللي يخليكم لهذا، فتشوف أسلوب حياتهم طبعاً مختلف. إذا الإنسان دائماً في قلق، في تفكير، في ستريس، ضغوطات عمل، ما عنده رفاهية، ما عنده وقت لنفسه، ما عنده، هاي شكل الأشياء تسبب أمراض يعني، فتشوف عمره قصير يعني. فإحنا خلنا نقول العلم قاعد يتطور، تقنيات تتطور، أسلوب الحياة قاعد يعني يتغير عندنا، الارتفيشال انتليجنس، شركات خاصة مثلا جوجل تبحث، مثلا شركات ثانية تبحث كيف إحنا ممكن الإنسان يعني يعمر. هاي يعني أشياء كلها مرتبطة مع بعض، مو شيء واحد وهو اللي بيخلي الشخص يعني يعمر أكثر. في أكل، في صحة، في أسلوب حياة، في شخصيته نفسي، يعني كثير أشياء ممكن تخلي الشخص إنه يعمر
سنوات، يعني مو شركة واحدة هي اللي بتخلي صحيح يعني. بس يعني مساهمات قطاع خاص وهذه أكيد هاي جهود يعني مو مركزة على شغلة معينة، جهود فردية وعلى جهود مجتمعية، على دول، على قارات، على مستوى، على منظمات كبيرة. هاي اللي تخلي يعني أشياء تتغير للأحسن إن شاء الله وللأفضل. يا رب. الله يعطيك العافية، شكرا جزيلا لوقتك. شكرا اللي انت جالسة تسويه، يعني بمثلكم الباحثين والعلماء في الوطن العربي كله ننهض، فيعطيك العافية. الله يعافيك. شكرا لك، شكرا لكم، شكرا لراعي هذه الحلقة مصرف الراجحي، وشكرا للوليد العيسى وصالح بسلامة خلف الكاميرات، في الإعداد جنان الهاملي، في تحرير هذه الحلقة وفاء سليمان، والهندسة الصوتية محمد الحسن، وفي الإشراف على فنجان سحر سليمان. هذا فنجان أحد منتجات شركة 8 للنشر والتوزيع، ننشر كل الإنتاج بحب من مدينة الرياض.